اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من تقول للشيء كن فيكون. اللهم أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الحي الذي لا يموت. اللهم وفق كل من شاهد هذا الفيديو وأسعده سعادة لا شقاء بعدها. اللهم زوج الأعزب، اللهم سدد دين المديونين، اللهم وفقهم لما تحب وترضى يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله. جوار مكة الآن، الحرم المكي. ولله